قال بدها اياني يروح مع بدور مشان تجيب العسلات. وليش لا تبعتك انت خص نص؟ ليش ما بعتت حدا من الرجال؟ ما بعرف، هي هيك بدها. في شي مو مزبوط. حسنية، انت متأكدة انه ما حدا عم بيشوفك لما تفوتي لعندي؟ ايه؟ شبكي، شو في؟ ما بعرف، صار لي يومين على هي الحالة. بتكوني اخذة برد. لا برد شو؟ انت متأكدة من حالك؟ حسن شو قصدك؟ يعني ما تكوني حبلة. أنا رح أتيسر، بتأمريني بشي؟ عبدو فيك تضل هون، ليش بدك تروح؟ لك شبك، أنا مرتك، حتى لو كان بس على عيون العالم. خلص نام هون الليلة وتيسر بكرة. وين بدي نام عدم المؤاخذة؟ هي غرفة جوزي الله يرحمه، نظيفة ومرتبة، فيك تنام فيها. لا لا ما خرج، خليني نام هون أحسن، دبر حالي للصبح. رح أجيب لك شي تلبسه. شو بك يا أمي؟ عبدو رح ينام عنا الليلة.